السلام عليكم ورحمة الله. اليوم درسنا احنا عن المخدرة. نحتاج إلى مشموم وكادي وبعتران. نزلت لكم صوره موجودة. نخليه بالشمس مدة 2 إلى 3 أيام لما الأوراق تنشف تماما، ثم نطحنها بماكينة البهارات ونحول إلى دقيق أو ممكن فتفتة بيداتنا، نحاول نكسر أوراقها. نزلت لكم الأشرطة في الصورة. علبة معدن هذه نحتاجها علشان نخزن في بها أو نعتق في بها المخدرة. مثلا أنا أوريكم هذه العلبة ممكن نصلح في بها العطورات الكيميائية اللي احنا حابين. نحتاج إلى عطورات 4 عطورات اللي هو عطر الكادي وفل ومشموم، وعطر رازقي. عطر الكادي بنسبة بسيطة جدا، والمشموم والفل والرازقي بنسبة متساوية. الكمية اللي انت حابين. الآن مثلا بصلحها 25 اللي هو الفل والمشموم والكادي والرازقي والكادي، لأن عطور مركزة جدا جدا جدا، نعمل نسبة بسيطة جدا. هنا أشرح لكم إنه ممكن نشمسه في هذه الطريقة أسهل لك وبسيطة ونفس الناتج، يا اما نشمسه ونخليه ناشف ثم نطحنه ونحطه بالعلب المعدن، او نشيل الاوراق وهي صحيحة 100% يعني عادة طازج، نحطها داخل علبة معدن في بعطورات ونعتقها لمدة 2 او نخبيها مدة 2، ننقعها منقوعة بالعطورات مدة 2، بعدين نخرجها من العطورات ثم نشمسها ثم نطحنها ثم نرجعها. هذه طريقة متعبة جدا ونفس الناتج يطلع لنا احنا. فهنا عملت بأسهل الطرق ونفس الناتج يطلع لنا احنا، ان نشمسها بعدين نطحنها وبعدين نعتقها داخل العطورات. العطورات كامل هذه الرزينة، يا اما نحولها رزينة فقط مع هذا الخليط او نخففها. بنزل لكم كمان صورة في النهاية بعطورات مخففة. نسكبها كامل مع بعضها البعض ونخزنها بمكان مظلم مدة 2 3 أسابيع، شهر، على حسب. هنا أنا خلطت العطورات قد موجودة عندي من قبل. عطورات المركزة اللي هي الفل والمشموم والرازقي وشوية عطر كادي. حولت هذه الأوراق المطحونة اللي داخل العلبة المعدن، أحاول إني أدخلها داخل العلبة المعدن وأسكب لها العطر الكادي اللي هو نسبة بسيطة، ونطحنها أو نخلطها ونخليها معتقة لمدة فترة. نسي نخففها لأن هذه عطورات مركزة، وما شاء الله تبارك الرحمن تكون الرائحة مركزة مرة. في حال إنك ما حبيتي تكون ريحتها مركزة مرة، نخففها بعطورات مخففة. العطورات المخففة نفس العطورات اللي هو الفول والمشموم اللي هو المشموم اللي هو الخوعة، أو في أسماء تانية لها على حسب منطقتك اللي انت تسميها. ونخففها هذه العطورات المخففة مع العطورات المركزة كلها ونخلطها مع بعض، تطلع احنا رائحة ولا أجمل. طبعا المخدرات تستخدم للشعر أكتر شي وبالجسم كمان. قبل ما تبخري، قبل التبخير يعملوا للشعر، بعد تبخري ما شاء الله تبارك الله تكون رائحة حلوة جدا روعة ومركزة. طبعا سميت اسم مخدرة من المخدرة حق الزواجات أصحاب عدن اللي يعمل فيه الزواجات. لما تدخلي المخدرة حق الحريم تشمي ريحة خليطة بين العطورات على ريحة الفل والكادي والمشموم، ما شاء الله تبارك الله اشتقت من اسم المخدرة. هنا وضعت الخليط كامل اللي هي البودرة أوراقي، وأخلطه وأخبيه داخل أي علبة معدن أو زجاج، معدن أو زجاج، ونخلطها ونعتقها. هنا الآن بسكب لكم بقارورة كده شوية عشان أوريكم اللون. عادي أصلحتها يعني طازج، عادة تتعتق وتطلع أحلى وأحلى وأحلى ما شاء الله تبارك الرحمن. وريتكم كيف النتيجة وعادة ممكن هنا نفس الطريقة الأولى، نفس العطورات جمعتها ال3 الفل والمشموم والرازقي وشوية عطر كادي، وهنا عملت لكم عطورات مخففة. بنزل لكم صور في نهاية الفيديو عن عطر هنا مشلف كمان، هو نفس المشلف أو خوعة أو مشموم. هنا عطر رازقي مخففة، هذه العطورات المخففة.
شوف هذه عطورات وريتكم اياها، العطورات المخففة تباع رخيصة نسبيا. نزلت لكم هنا صور، بعضهم يزيدوا كزيادة يضيفوا عطر